السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عماد، وهنتكلم النهاردة عن كيفية استخدام كود FB50 لإدخال مستند في حساب دفتر الأستاذ العام في برنامج الساب. يستخدم لإدخال مستندات حساب دفتر الأستاذ العام يدويا. يستخدم لإدخال قيود اليومية دون الحاجة إلى حسابات الموردين أو العملاء. يستخدم لعمل تسويات مالية في حساب دفتر الأستاذ العام. وهنجرب مع بعض كيفية استخدام تي كود FB50. أولا هندخل فاتورة سداد document date posting reference سداد فاتورة 123 والdocument type GL debit amount، وهنا tax code ده حساب البنك لو التكلفة هتبقى بشكل مباشر على المشروع بعيد عن حسابات العملاء والموردين. اختار WBS سيف، وهنروح مع بعض نتأكد من كشف حساب الأستاذ العام FBL 3N انتر. هنختار GL all item، هنختار التاريخ، نضغط execute. أنا دخلت الفاتورة بس ال WBS element أنا مدخله غلط، فأنا عاوز أعمل تسوية للفاتورة. نرجع نفس التاريخ، هعمل تسوية للفاتورة أو تعديل أو تعديل توجيه القيد، تعديل الحساب، تسوية document type GL debit amount tax code حساب الأول، ده حساب ال WBS الصح اللي احنا هنسجله. GL credit amount tax code WBS اللي احنا مسجلينه غلط وعاوزين نلغيه. بعد كده نضغط سيف ونروح مع بعض لكشف حساب الأستاذ العام، نتأكد إن تم إلغاء القيد الغلط أو التوجيه الغلط. تم إلغاء ال WS اللي أنا بسجله غلط وتسجيل ال WS صحيح. وبكده نكون اتعلمنا كيفية استخدام تي كود FB50، وشكرا لكم.